السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله هو الابيزود الرابع ديال لا كرياسيون مونيتير، ديال الشابتر ديال لا كرياسيون مونيتير اللي كنشرح فيه لو بروسيسوس دو لا كرياسيون مونيتير اللي ديجا درنا فيه 3 ابيزود. دونك اليوم ان شاء الله غادي نكملو la création, le processus de création monétaire de la Banque centrale, la Banque du Maghreb pour le cas du Maroc. Donc, on a déjà vu l'épisode de fait la création monétaire de la Banque centrale lors de conversion des dettes, conversion des devises. Donc, il y a l'argent économique qui achète des devises ou qui paye les banques commerciales ou l'opération aidée qui s'utilise la banque centrale pour créer la monnaie centrale et d'injecter une monnaie supplémentaire dans le circuit économique. Donc, la séance d'aujourd'hui, Inch'Allah, on voit le deuxième cas de la création monétaire de la banque centrale et la création monétaire avec l'administration centrale, c'est-à-dire avec le trésor public. Donc, création monétaire lors du financement de trésor public, la banque centrale qui injectait la monnaie supplémentaire dans le circuit économique mais qui finançait le trésor public. Donc création monétaire de la banque centrale lors de financement de trésor public. La création monétaire, je vous d'abord deuxième cas, il y a création monétaire de la Banque centrale lors du financement du trésor public qui finançait le trésor public. Donc هنا عندنا جوج ديال الحالات، هنا كنلقاو جوج دو كا، يعني كاين كا واحد اللي هي في لو كا ديال فاسيليتي دو كاس. المهم هاد لا كرياسيون مونيتير دو لا بانك سنترال لور دو فينانسمون دو تريزور بوبليك راه كتكون في لو كا دان ديفيسيت دو فينانس بوبليك، يعني ملي كيكون عندنا ديفيسيت فينانس بوبليك. المهم قبل ما سميتو بصح عليكم شنو السبب ديال هادي، كتكون في كا دو ديفيسيت des finances publiques, يعني déficit budgétaire de l'État. Donc déficit budgétaire يعني les recettes كيكونوا inférieures من les dépenses، يعني dépenses الدولة كتكون عندها dépenses أكثر من سميتو. دونك ملي كيكون عندنا dépenses de l'État كبر من les recettes de l'État ديال الدولة، دونك هنا هادي كتسبب لينا déficit des finances publiques. Donc déficit de trésor public اللي كيمثل البيرسوناليتي فينانسيير ديال ليطا هو التريزور بيبليك، ديفيسيت دو تريزور بيبليك. تريزور بيبليك دونك هنايا ملي كيكون ديفيسيت كيدخل لابام هو اللي كيفينونسي هاد الديفيسيت ديال التريزور بيبليك. دونك هنايا لابام، دونك ici لابام finance le déficit de trésor. كي فينانسيها الديفيسيت، باش كيفينانسيها بجوج ديال الطرق. دونك كاين كا واحد اللي هي باغ فاسيليتي دي كيس. دونك la BAM accorde, la BAM ou la Banque centrale accorde des avances qui appellent des avances، يعني كيعطيهم avance ديال الفلوس ديال لا موني، ولا كيتسموا facilité
دو كاس، يعني كيعطيهم ديك فاسيليتي دو كاس، يعني كيعطيهم دي فاسيليتي دو كاس، يعني كيعاونهم فاسيليتي دو كاس. هادي كتكون مساعده ديال لابام للتريزور بيبليك. هادي كا واحد. كا جوج، كاين طريقه اخرى هي ان كيشري لابام، كيشري دي تيتر بيبليك. دونك achat دي تيتر بيبليك اللي هما بون دو تريزور باغ لابان. يعني كاين جوج طرق باش فينونسي هاد الديفيسيت ديال الفينونس بيبليك ولا الديفيسيت ديال التريزور بيبليك لابان. اما كيعطيهم دي زافونس ولا دي فاسيليتي دو كيس، ولا كيشري عندهم لي تيتر بيبليك اللي هما لي بون دو تريزور. ودونك هاد لي دوكا راه هو باش كيكريي لا موني. داكور، هاد لي دوكا هو باش كيكريي لا موني. دونك هادو هما لي ميثود ولا كرياسيون مونيتير دو لا بام لور دو فينونسمون دو تريزور بيبليك ولا ريلاسيون ديالو افيك لو تريزور بيبليك. دونك دابا نبداو بالحاله الاولى، نشرحو بحاله بحاله. يمكن ندير لكم اكسبليكاسيون بان ديطايي باش تفهموا. كا 1 يعني الكا ديال فاسيليتي دو كيس. فاسيليتي دو كيس يعني مساعدة دي زافونس. دونك هنا كتكون تريزور بيبليك عندها مشكل ديفيسيت بيدجيتير، يعني لي روسيت كيكونوا اقل من لي ديبونس. دونك ايسي كطلب المساعده ديال لابام. لابام كي عند الدوله. دابا مثلا كيفاش كتكون باش تفهموا الطريقه كيفاش. دابا نشوفوا مثلا سوبوزون مثلا كو لابام بنك المغرب اكورد مثلا اكورد سوبوزون 1000 unité دو موني سونترال، حيت هو كيدير لا كرياسيون دو لا موني سونترال، حيت لابام كيتعامل بلا موني سونترال كما قلنا او تريزور بيبليك. دونك مثلا pour payer les salaires، مثلا باش عطاهم باش pour payer les salaires des fonctionnaires de l'État. supposons هاد l'exemple هذا تريزور بيبليك عندها مشكل. دونك لا بام ساعدها عطاها واحد 1000 unité باش تخلص لي سالير ديال لي فونكسيونير ديالها. دونك ici غنشوفوا البيلون كيفاش غيكون. غناخذوا البيلون ديال التريزور. بيلون تريزور. دونك توجور اكتيف باسيف. دونك هنايا عندنا لو كونت دو تريزور، يعني شحال عند التريزور في الكونت ديالها. هذا راه لاكتيف. نقولوا مثلا يكون عندها عطاها، دونك غيتزاد الكونت دو تريزور ب 1000. دونك هنايا اونغاجمون، حيت كيتسال هو اونغاجمون ني ديت. اونغاجمون اونفير لا بام حتى هو كيساوي 1000. هذا هو لو بيلون. دونك 1000 في الاكتيف و 1000 في الباسيف، يعني 1000 درهم 1000 انيتي ماشي 1000 درهم 1000 انيتي اللي عطا لابام التريزور. دونك يعني عاد تزاد في الكونت ديال التريزور عند لابام. ها هو تزاد الكونت ديال التريزور ب 1000، ولكن لي ديت اللي كيتسال لابام للتريزور تزايد حتى هي ب 1000. دونك هادي راه 1000. دونك هنا 1000 ها هو في الاكتيف 1000. شوفوا دابا البيلون ديال لابام. دونك بيلون باينين نقتصروا غير على هاد لوبيراسيون اكتيف باسيف. دونك هنايا غيكون عنده كريونس حيت هو اللي كيتسالها. كريونس سير لو تريزور كيساوي 1000 unité. وهنايا غيكون كونت تريزور. كونت دو تريزور ندخلوا بعدا حيت نزيد ندير لكم دوك لي بيي، حيت في الباسيف ديال لابام كيكون لي بيي. هنا سبوزون بيي زيرو. هنايا ريزيرف دي بنك لي زوطخ بنك تا هو زيرو. وهنا كونت
دو تريزور كيساوي 1000. يعني غير هاد لوبيراسيون اللي خدمنا عليها دابا. دونك 1000 يعني ان هاد 1000 انيتي اللي عطا لابام للتريزور هاي لونجيسترومون ديالها. دونك في البيلون ديال التريزور الكونت ديال التريزور تزاد ب 1000 انيتي، يعني تزاد 1000 انيتي في الكونت ديالو يعني في لاكتيف ديالو، وفي الباسيف ديال البيلون ديال لابام ها هو الكونت دو تريزور 1000 تزاد ب 1000. دونك هذا انغاجمون دونك باسيف البيلون ديال التريزور، ولكن بالنسبه للابام راه كيمثل هذا بالنسبه للابام راه كيمثل كريونس، يعني كيتسال ها هو 1000 لي بيي ما كاينينش والريزيرف دو بونك ما فيهم والو. داكوغ هادي دابا نكملوا. سوبوزون مثلا حنا بغيت نشرح لكم كيفاش كيكون لو بروسيسوس ديال لا كرياسيون مونيتير باغ هاد لوغسكو لابام اكورد دي فاسيليتي دي كيس au trésor public. Donc supposons que les fonctionnaires, il y a des agents économiques, les traces au salaire des fonctionnaires, répartissent cette monnaie كيف هكا. هادوك دابا لابام عطا للتريزور بيبليك 1000 انيتي باش تخلص لي صالير ديال لي فونكسيونير. شنو داروا هادي الفونكسيونير؟ دونك لا تريزور بيبليك راه فيسات ليهم الفلوس في الكونت ديالهم. شنو داروا هاد سميتو؟ خرجوا 300 انيتي بي هيا مشاو خرجوا، يعني مشى واحد للتريزور بيبليك الخزينه العامه كاينه في كل مدينه، مشى خرج واحد فيهم 300 انيتي بي اوراق. دونك 600 انيتي ديبو دو بنك، يعني كاينين شي وحدين سي فونكسيونير لي صالير ديالهم انتفيرساو ولا داروا لهم الفيرمون الكونت بونكير ديالهم. حيت دابا كاينه، حيت دابا مثلا انايا فونكسيونير عند ليطا واخا راه هو الصالير ديالي كيدوز من التريزور بيبليك، ولكن اون فوا كان مثلا كندير كونت بونكير ديال لا بنك راه ديريكتومون كيدوز ليا التريزور كتحول الفلوس للكونت بونكير ديالو 600 انيتي ديبو دي بنك و 100 انيتي بقات غست او تريزور. هكا دابا حنا غنخدمو على البيلون ديال لي بنك والبيلون ديال لابام، نشوفو شنو هو شنو وقع. دونك بيلون بنك ديال لي بنك، دونك اكتيف باسيف. داكوغ اكتيف باسيف. دونك حنا 600 انيتي دو ديبو دو بنك، هنا ديبو دي بنك كانت فيه زيرو، ريزيرف دي بنك زيرو، ولكن تحولت لي 600 انيتي من عند التريزور، يعني ان الريزيرف دي بنك ولا كيساوي ب 1000 ها هو زاد عفوا كيساوي 600 زادت لي 600 ها هو حيت ما كان فيه والو. التريزور حولت الفلوس للديبو ديال لي بنك، وهنا ديبو يعني ديبو افي تا هو 600 حيت زادو الريزيرف ديالو زاد ب 600 وديبو 600 دونك اكتيف باسيف. دونك ها هو 600 بالنسبه للبيلون ديال لابام دونك اكتيف باسيف. دونك لي كريونس سيغ تريزور راه باقي هو 1000 انيتي ما تبدلش. لي بيي ها هو 300 انيتي ديال لي بيي، خرجت 300 انيتي ديال الفلوس. دونك ريزيرف دي بنك ولات 600 هاهي حيت تحولات 600 انيتي لي بون. حنا قلنا كنخدمو بالميكانيزم دو كومبونساسيون، يعني اي حاجه كدوز اي اوبيراسيون كدوز بين لي بنك راه كتسجل عند لا بنك. هنا الكونت دو تريزور غينقص، غادي يولي غير 100 حيت بقى فيه غير 100. دونك الا جينا نحسبو غنلقاو 1000. شوفوا هاد لوبيراسيون ديال اكور دو فاسيليتي كيس باغ لا بام
او تريزور بيبليك راه دارت لينا كرياسيون مونيتير. في الاول راه ما كانش كرياس، حيت كما قلنا في لا كرياسيون مونيتير ديال لا بام هو ما كيديرش شي فيغيتابل كرياسيون مونيتير، هو كيكري غير لا موني سونترال. ولكن هاد لا كرياسيون ديال لا موني سونترال اللي كيدير ال بيرمي لا كرياسيون مونيتير. حيت شكون اللي كيدير فريمون لا كرياسيون مونيتير؟ هما لي بنك. هو غير بطريقه غير مباشره كيكري لا موني. شوفوا مزيان، ها هو راه كريا لا موني، ها هو كريا واحد 300 انيتي لي بي، وكريا هاد لي ديبو ها هما ديال 600. دونك راه كريا لا موني بطريقه غير مباشره. دونك لورسك la Banque centrale accorde des facilités de caisse à la BAM, au trésor public, elle crée de la monnaie. Donc, elle dit, أول cas, les chiffres. Je vous d'abord deuxième cas. Il y a le cas d'IL, achat des titres. Donc, cas 2, achat des titres publics sur le marché monétaire. Donc, la BAM qui écrit des titres publics a des bons de trésor le marché monétaire. Donc, la même chose. Donc, trésor en déficit. Trésor en déficit. Je ne sais pas qui a la BAM. Donc, je ne sais pas la BAM. Achat de bons de trésor achat par la BAM. هاد l'opération كتسمى open market. نشوفوها في les instruments de la politique monétaire. open market يعني ما كيعطيهاش دي فاسيليتي كاس، ولكن كيشري عندها لي بون دو تريزور. دونك هو بيان سور راه كيعطيها الفينونسمون اللي كديرو، يعني نفس البروسيس اللي شفنا في الاول. دونك شنو كيوقع هنا؟ ملي كيشري لا بام لي بون دو تريزور ايسي، هنا كيتزاد لينا لي بري دو بون دو تريزور de bons de trésor qui possèdent les banques العاديين. donc ملي كيشري لا بام لي بون دو تريزور من المارشي مونيتير باغ لو بيي ديال اوبن ماركت، يعني لي بون دو تريزور كيولي قلال. دونك ايسي القيمه ديال البون دو تريزور كتطلع حيت لوفر ديالها ولا قليل ولا دوموند كتير، دونك القيمه ديالها تطلع. هذا باغ حنا كنخدموا بميكانيزم دو مارشي. البري ديال البون دو تريزور كي بوسيد لي بنك كيتزادوا، كيولي عندهم قيمه. شنو كيديروا لي بنك؟ هاد لي بنك كيبيعوا هاد لي بون دو تريزور لا بام. دونك حيت طلعت القيمه ديالهم، لي بنك فوند لي بون à la BAM كيبيعهم البنك المغربي. شوفوا مزيان. دونك شنو كيدير لا بام ملي كيشري عندهم هاد لي بون دو تريزور؟ فورسيمون راه كيعطيهم الليكيديتي. دونك يعني غيتزاد الريزيرف دي بنك شي لا بام، يعني كيتزاد لي ريزيرف دي بنك، يعني غيزيد لينا لي ديبو. دونك الا زاد لي ريزيرف دي بنك ديرها ريزيرف، يعني كنهضروا على ريزيرف دي بنك راه ما كتعتبرش فيغيتابل موني، ما كتعتبرش من لا ماس مونيتير، حيت اللي كتعتبر من ماس مونيتير هي لي بيي سولمون، ياك. دونك ريزيرف دي بنك راه باقي ما درناش لا كرياسيون مونيتير، هادي غير موني سونترال. دونك شنو كيديروا لي بنك؟ يعني طاهم ريزيرف، يعني الليكيديتي ديالهم زادت، يعني ولا عندهم لا موني. دونك كيشريو achat des banques de nouveaux titres des entreprises au trésor. شنو كيديروا لي بنك؟ كتزيد لي غيزيد ديالهم، كيتعاودوا يستثمروا هاد الفلوس، كيشرو دي تيتر جداد من عند التريزور ولا من عند لي زونتربريز. هادشي بوغ بيان سور كريي لا موني. دونك هنايا تريزور lance دي نوفو تيتر. وهنايا كتمشي السيركوي ايكونوميك، يعني اون فوا كيشري لا بام لي تيتر بيبليك لي بون دو تريزور من المارشي مونيتير، كيشريوهم من عند
لو تريزور راه بهذاك لو بروسيسوس اللي كيكون في السيركوي ايكونوميك راه كتانجيكتا دي موين دو بايمون كدوز السيركوي وكيتزادوا لا موني كيتزادوا وهي ماشيه. دونك هذا هو لو بروسيسوس ديال لا كرياسيون مونيتير de la Banque centrale lors de financement de trésor public. Donc, lors de financement de trésor public, la Banque centrale créait de la monnaie centrale. D'accord? Par deux cas. Premier cas, par lorsqu'il accorde des facilités de caisse au trésor, ou la deuxième cas, lorsqu'il achète des titres publics sur le marché monétaire. Donc j'espère انكم استفدتوا. بقات لينا غير كوحده بالنسبه لا كرياسيون مونيتير دو لا بنك سنترال اللي هي مهمه حتى هي لوغسكو الفينانسمون ديال لي بون، الفينانسمون ديال لي بون. حتى نشوفوا ان شاء الله في البارتي الجايه. بسلام عليكم.